زوينين. اليوم جبت لكم احسن صاله منطقة سيدي رحال الشاطئ. جبت لكم هاد l'appartement اللي ال métrage ديالها 65 mètres carrés. هاد 65 mètres carrés فيها ثلاث بيوت نعاس، جوج حمامات، صالون كبير، كوزينه و بالكون. على بركة الله، غنبداو كيف ديما من l'entrée ديال الشقه. هذا هو l'entrée ديال l'appartement. شوفوا معايا l'entrée، باب blindé. على l'entrée تلقاو الحمام الرئيسي اللي باقي ال sanitaire ديالو باقي ما تحطش. شوفوا معايا، الحمام راه كبير تيسع، جا على l'entrée ديال l'appartement. شوفوا معايا، هو الحمام الرئيسي ديال الشقه. غادي نرجعوا l'entrée، غادي ندخلوا direct للصالون اللي جاب هاد ال design الرائع وهاد ال finition الرائعه، تبارك الله. شوفوا معايا الصالون اللي جا كبير، و en face معاك ما كاينش ال vis-à-vis. شوفوا معايا، en face معاك ما كاينش ال vis-à-vis نهائيا. شوفوا تبارك الله، عندك اتساع en face معاك. هذه جات في احسن موقع بمنطقة سيدي رحال الشاطئ. هاد lotissement جديده، باقي يلاه كيتبناو les immeubles هنايا. شوفوا تبارك الله، حداك الحمام، حداك BIM، حداك station، حداك جميع المرافق العموميه. هذا هو الصالون ديال الشقه. نمشيو من الصالون كما شفتوا معنا، هذا هو الصالون ديال l'appartement. غادي ندخلو direct la cuisine équipée. هنا كاينه la cuisine équipée اللي جات بالبالكون ديالها. la cuisine راه كبيرة ومعزوله. شوفوا معايا هنا la cuisine équipée، اللهم بارك. 65 mètres carrés جات بهاد المساحة الرائعة وهاد les trois chambres تبارك الله اللي جاو كبار. جات في واحد الموقع رائع هاد l'appartement. شوف معايا تيغاس ديال هاد l'appartement، اللهم بارك. كما قلت لكم، شو الموقع ديال هاد الشقة اللي جات في واحد الموقع اللي رائع تبارك الله. والصالح la cuisine équipée. نمشيو من la cuisine، غادي نمشيو la première chambre. كما كتشوفوا معايا هنا la première chambre ديال الوليدات اللي جات تبارك الله شي كبيرة ومتيسعه. شوفوا معايا تبارك الله، les chambres راه كبار تبارك الله ومتيسعين. هنا les chambres تبارك الله جاو كبار ومتيسعين. شوفوا معايا ال chambre الاولى ديال الوليدات جات بهاد المساحة رائعه، اللهم بارك. 3 chambres، deux salles de bain، صالون كبير، كوزينه وحمام، وتوا كاين ال métrage ديالها تبارك الله 65 mètres carrés. هنا كاينه la deuxième chambre. شوفوا معايا la deuxième chambre تبارك الله تي كبيرة ومتسعه. 3 chambres في هذه المساحة تبارك الله. les chambres راه كبار تبارك الله، راه ماشي صغيورين، كبار. خيدي ال métrage ديالهم كامل. هادي la chambre الثانيه. نخرجوا من la chambre الثانيه، نمشيو chambre parentale جات en face مع la cuisine. هنا la chambre parentale جات en face مع la cuisine. بالحمام ديالها. هنا الحمام parental. الناس الزوينين، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الشقة الرائعة اللي ال métrage ديالها 65 mètres carrés، فيها ثلاث بيوت نعاس، جوج حمامات، صالون كبير، كوزينه وبالكون.